السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نهار اليوم نصلي ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. هنا جيتكم فيديو جديدة فيها تحضيرات لرمضان. هذه قضية أسبوع قبل رمضان. هنا أول حاجة بديت بها التمر كما راكم تشوفوا، ولهنا شريت مواد التنظيف. هنا امير اللي ما نستغناش عليه، ديما نشري الازرق والابيض ريحتهم مليحة بزاف بزاف. هنا جافيل، ايزيس، savon liquide وسيدو هذاك مليح بزاف بزاف، الصابون الطرف مليح الملابس تاع الاطفال كيما يكونوا فيهم بقع ولا ينحي البقع. هنا شريت les épices، خميره تاع الخبز، قهوة. هنا شريت فرماج، يعني هذو نشريهم بلا رمضان، نستعملهم بزاف في les gratins وكاين اطباق بزاف نستخدم فيهم هذو، ولا في البيتزا ولا. هذه la marque شيزي مليحة بزاف. وهنايا شريت طعام، شريت سكر، فرينه. تعرفوا ساعات في رمضان نديروا مملحات ولا خبز ولا حاجة حلوة. هنا طماطم وهريسه. شريت jambon، jambon نستعملو في اطباق برك ماشي في اطباق كامل. شريت سمن و pâte زبدة لابيل. وهنايا شريت هذو البنات vermicelle وروز وسباغيتي. في رمضان كما تعرفوا احنا ما نطيبوش، يعني في النهار ندير لهم هما غداهم. هنا هذا شوية لوز والاخر و nature. هذا وجدتهم قلب اللوز، انا قلب اللوز نخدمو ليلة قبل رمضان. هنا papier film aluminium، هذو شراتهم رازان، قالت لك ندير كيكة كما تقول هي العيد ميلاد بابا، هو ماهوش عيد ميلاد باباها اصلا. المهم لمت هذو كامل قالت لك ندير، وانا عندي ديما ندير لها وقت ليها، نخدم انا وياها ال maïs، نخدم انا وياها torta، حاجة اي حاجة يعني نديرها لك شغل يوم تاع التسلية. تحاولوا ديما تقعدوا مع ولادكم وتحكيوا معاهم وتشاركوهم، تخليهم يشاركوكم في الكوزينة. هذاك فرماج تاع البيدو كنت معوله نشري الوليد ما لقيتوش، اول مرة راح نجرب هذا. هذو lingettes، وهذو بالنسبة هذو جنحين تاع الدجاج. هذه الفرماج هذا مليح بزاف، شوفوا تلقاو مكتوب فيه هنا فايز، مليح بزاف. هنايا les épices تاع شاورما وتاع توابل الدجاج، حليب. وهذه شريت انا نشرب كونديا، ما نشربش حليب تاع ال sachet. هنايا شريت عين بقرة ولا برقوق كما يقولوا له، اول مرة نشري هذه الماركة ثاني، ما نعرف ان شاء الله تكون مليحة. كاين واحد النوع كي طيبيه يجي يابس، هذه تبان باللي راهي طرية، والعلم لله حتى نجربوها. هنايا شريت قلب، شريت الدقيق تاع قلب اللوز. شوفوا مع الاول شريت واحد هاو جاي شوية كحل، ومن بعد لقيت واحد احسن منه عاود شريته قلب 14,000 الكيلو ولا 13,000 الكيلو. هنا شريت flan، vanille و fraise و choco، مزهر. والعطر هذا شوفوا البنات كي تبغوا تشريو العطر ما تشريوش هذاك اللي transparent، شريو هذا اللي يكون اللون تاعو كي الحليب مليح بزاف. هنا شريت قرعه خل، زيدو شريت لهنا على بالك راني مانيش منظمة الساشيات، راني غير نهز ونحط ونصور. هنا شريت كيلو تشينا، كيلو تفاح. التفاح راح نخدم به، التفاح نخدمو نطيبو ونخبيه رمضان، درك تشوفوه كيفاه نطيبو. انا شريت الزيت، الزيت راهي مقطوعة راهي كي الدواء، هذو بالمعرفة باه لقيناها. هنا شريت دجاجه، وشريت كيلو تاع اللحم احمر بقري، وشريت ب50,000 viande hachée. موالفه انا كل عام نشري، يعني يا نشري نص ذبيحة يا يذبح راجلي تما هو وواحد صاحبو. السنة الغالب كلش غالي وش راح يلحق الواحد. كي خرجت مع راجلي نقضي، ويعني مانيش مالفه نسقسيه على الاسعار، انا نسقسي يقول لي الفلفل ب20، الاخر عندنا البصله ب20، كارثة. انا والله ما نخمم في روحي على قد ما نخمم في الناس اللي ماهيش خدامه اصلا، ولا اللي تدي 300 ولا تدي 700 ولا تدي، ربي يكون في العون وصاي. هنا اللحم شوفوا قلت لكم نظفتو، قطعته الى قطع صغيرة كيما هكا. كاين اطباق نحتاجو فيهم اللحم الاحمر، وكاين اطباق ديرهم غير بالدجاج. هنايا شوفوا. حاولت نديرهم هكا في papier film ولا في اكياس، تقسميهم وتحطي الفوق كل ما تحتاجي تجبدي. هنا بالنسبة للثوم شوفوا، يا نلقى هذيك الخضراء يا نلقى هذه اللي نابته. المهم هذه لقيتها شريتها ب 20 mille. هاي شوفوا كيفاه جاتني، حاولت نديرها في الماء باه تطير لها القشرة ونظفتها. بالنسبة للكرافس كما راكم تشوفوا والدبشه، نديرهم في porte-manger وندير لهم من تحت papier serviette، ونحط فوقهم papier serviette ونقفل. واللي منش راح نخدم بيها شوفي ديريها في sachet كيما راني حاطتها، وتلوي عليها ال sachet وما تخليش الهواء يدخل لها، تبقى جديدة ما يقيسها والو. هنا الدقيق تاع قلب اللوز وهذو كامل نديرهم هكا في porte-manger. انا جبت boîte درت فيها الومنيوم وحطيت فيها التمر باش ما يفسدليش يبقى جديد. وهذه درت فيها غير زيتون قسمه نستخدمه، ما تجبديش الزيتون تاع كامل ويولي يفسد ويتكمش، جبدي غير قسمه تخدمي. شوفوا هنا كي نديروا المنظمات نتاعنا، الحاجة اللي تبغيها تسمى تقابلك، ديري يدك تجبديها، ماشي كيما كل حاجة في sachet والاخر ما يبان لك والو. هنا شوفوا الطماطم تاعي نديرها وندير عليها الزيت، والهريسه هذه صنع منزلي حتى هي ندير عليها الزيت باش ما تفسدليش، تقعد مده اطول كما راكم تشوفوا. وهنايا boîte تاع معجون ثاني فرغتها. هنا فلفل مرقد، هنا زيتون مرقد، هذا وين بديت نرقد فيه. هنا شوفوا التفاح هذا قشرته باه نخدمو نديرو في طاجين حلو، من بعد خرجت وخليته كي جيت لقيتو كحل، normalement نديرو في ما وندير عليه قارص. هنا درت كيله تاع سكر، كيلتين تاع ما، vanille، شوية زعفران، وعود تاع قرفه ومزهر، ونصف ملعقة زبدة. طيبته نص طياب كيما راكم تشوفوا فيه، قسمته في les porte-manger ونخبيه. كل ما نبغي نخدم طاجين حلو نجبد زوج ثلاثة واش تبغي يعني ال quantité اللي بغيتيها تجبديها. هنا الزيتون تاعي، هنا درت شوية حميص، نظفت السلطة هذه تاع الاستعمال يعني يومي، قلت لكم شريت سمانه قبل، وخدمت شوية مايونيز. شوفوا هنا كيف نظمتهم في الفريجيدير، كلش منظم، من جهة تاع اللحم ومنها حمص جلبانه، يعني عدس، اي حاجة اللي نحطها من جهة. هنايا شوفوا كيف راني منظماتو، يعني الفريجيدير تاعي شوفوا ما نغسلوش ديما. كل ما نغسل الماعن تاعي مثلا نقولوا حنا مع العشاء ندير كتانه ندير فيها شوية جافيل ولا اخر ونفوت عليه. كم تعرفوا كي نعودوا نخدموا ندوشيو بيدنا ونديروا ثم كل مرة كل ما تمسحيش صافي تتعبي فيه. وعندي نغسلو مثلا مرة كي يكون هكا نشوفوا شوية بدا يتوسخ نمسحو هكا، يبقى لك ديما نظيف ويبقى ديما جديد. مليح النظام، مليح النظام في كلش. لازم المراة كل مراة تكون شاف في دارها. هنايا شوفوا النص هذا تاعو والنص هذا تاعي، هو يبغيه محروق تقريبا، يبغيه طايب بزاف وانا نبغيه مش طايب. ونعمه وفضل من عند ربي سبحانه. نقول لكم ان شاء الله يدخل علينا لا فاقدين ولا مفقودين، يدخل علينا ان شاء الله بالصحة والهنا. نقول لكم كثروا من قراءة القران، وكثروا من الاستغفار، وكثروا من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.